السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة أم طارق. العصير ديال اليوم الثالث غادي يكون بالمشماش والبرتقال مع النعناع. المقادير كما العادة غادي نلقاهم تحت الفيديو في علبة المعلومات، ونبداو على بركة الله طريقه التحضير. هنا انا عامله الفروطه ديالي مقطعه، جوج ديال التشينات مع 8 ديال الحبات ديال المشماش، معلقه حسن جوج معالق ديال العسل وشوية ديال النعناع، ما نكثروش في النعناع، 4 ديال المكعبات ديال الثلج، شوية ديال الماء ما يقارب 40 ملي، ونطحنو كلشي في الباكيدوره ديالنا. العصير ديالنا هو واجد، يا ربي يعجبكم وتجربوه، ونتلقاو ان شاء الله غدا في عصير اخر. رمضان كريم.